السلام عليكم ورحمة الله. خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ مرحبا بكم متتبعي قناة دواجن المغرب. كيف العادة لقيتوني في السوق ديال السوق الأسبوعي ديال الاثنين أوريكا. اليوم 7 في شهر 4 2025، جينا نصوروا الدجاج والأثمنة. مرحبا بكم اخوتي، خليكم معايا. زيد زيد. السلام عليكم معلم، هانيه بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. بغيت لهم واحد الفيديو، ماشي مشكل. الله يسهل عليك اخويا. شحال الثمن ديالو؟ 10 دراهم، 10 دراهم الواحد في يومي. شحال عندهم المعلم؟ شحال عندهم؟ 15 يوم. هادو عندهم 15 يوم، 10 دراهم الواحد. بارك الله، اللهم بارك. الله يسخر لك المعلم، الله يجيب التيسير، الله يرحمه. هادو. السلام عليكم معلم، مزيان؟ بخير؟ هو هذاك، الله يحفظك. لا لا، وين نصور هاد السلعة؟ ماشي مشكل. وين نصور هاد ما كاينش مولاهم. هادو ما كاينش مولاهم، ما عرفت فين مشاو. شو نجيبو شي دورة. ديال الفرد، ديال البرموز، ديال تبارك الله السوق عامر. هنايا كروازي في يومي. خويا هانيا، صور لك واحد. خويا شحال الثمن غدا من خويا؟ شحال الثمن؟ هذا في يومي هذا. خويا الثمن واش؟ الثمن سمشكا؟ 60 درهم. هادو 60 درهم الواحد. وهادو 80 درهم. هادو 100 درهم. هذا وهذا. وهذا 2600 كروازية. كاينين هادو 200 تا هما. هادو 15 درهم الواحد في يومي. هادو عندهم شي شهر دابا بحال هكا. تبارك الله. القنان والو يا قنيون. الله يرحم والدي، الله يجيب التيسير، يحفظ ربي. نصور حتى. السلام عليكم. شحال هاد الحمام المال؟ ما بغيت لك اخويا بزاف. بغينا ندير واحد الفيديو الى سمحت. اللي عنده البرغوث اللي حلال، اللي عنده البرغوث. كتبيع بالجوج ولا الواحد ولا؟ بحال جوج، بحال واحد. شحال الثمن؟ كاين 10 دراهم، كاين 300، كاين 400. 10 دراهم، 15، 20. اللهم بارك. هذا في يوم. 20 سين. 500 سيد. هما وين كتلقاه؟ يا. واش كالثمن؟ 160. 160، هذا 15، 16، 18 درهم في يوم. كويتا ديال كاين. السلام عليكم. الكرتونات نمشيو كازيك. السلام عليكم معلم، شحال الثمن ديالهم هذا؟ كله الثمن ديالو. هذا الفيومي شحال؟ بلدي هذا؟ يا سبحان الله، شحال؟ شكون؟ 29، 2500، 2500 ولا قلتي 125 درهم، 125 درهم بحال هكا. والكروازيه 130 درهم، 140 درهم هاد الكروازيه. ولا الثمن ديالو. الله يحفظك. هادو 100 درهم الواحد. واخا معلم، الله يرحم والدي، الله يجيب التيسير، الله يسهل عليك. ايوا. المهم اخوتي، هادو هما الاثمنه. ندورو لهاد الجهه، نشوفو عاوتاني الفلوس. هذا الفلوس. السلام عليكم patron، مزيان وهذاك صحيحه؟ الله يحفظك. بغينا نديرو لهم واحد الفيديو، الله يسهل عليك، الله يرحم والدي. هادو البلدي ولا croisé؟ croisé، هادو ال croisé هادو، تبارك الله، اللهم بارك. كما كتشوفوا السلعة نقية تبارك الله. الثمن ديالهم شحال؟ 13 درهم، هادو 13 درهم الواحد. والعمر؟ العمر 24 يوم، هادو عندهم 24 يوم، croisé، 13 درهم الواحد، اللهم بارك. الله يحفظك يا معلم، شكرا، الله يسهلك. هادو تا هما بحالهم نيت، هادو تا هما croisé. الثمن شحال؟ هذا اخويا الثمن ديالو 260. 260، 13 يرجع درهم. تاخذ 240 ريال. الله يسهل عليك، الله يجيب لك التيسير. الثمن ديال معقول. الله يهد حتى السلعة نقية تبارك الله، اللهم بارك. اش غدير اخويا؟ الله يسهل عليك اخويا. امين، نعم اسيدي، امين اخويا، امين، لا خبر. تبارك الله. مرحبا اخويا، مرحبا. اللهم بارك. نعم اسيدي، عبد الخاطر. خليت منظر، قال لي ما شريت تنزع. هادو في يوم ياك؟ يا خويا في يومي هذا. هادو في يوم. هذاك في يومي يا خويا، الثمن ديالو ديال 160 ريال. 160، 18 درهم. اييه. الله يسخر. كيبانوش مزيان، كيبان بقى تجبد ليا شي واحد، بقى تجبد ليا شي واحد تصوروا. لا ما يهرب، يلا هذيك، يلا هذيك. هذا الجيم ولا قالوا ما تجاوب. ما كيغني كاع، ما كيغني كاع، ما كيغني. هاي بخير هانيه. هادو 13 درهم، هادو 18 درهم الواحد في يوم. اه لا لا، سوق كاينه كاع هي لحد هنا كاع. ها. الله يرحم والدينا معلم، اسمح لنا، الله يجيب التيسير. السلام عليكم patron، كيداير؟ منين شي هذاك صحيحه؟ مزيان. ندير واحد الفيديو. اللي عنده الفار الباكية ديال البيران. جا جمري. لا، بغيت ندير لهم واحد الفيديو، كدير واحد l'archive في اليوتيوب. صافي، الله يسهل عليك. شحال الثمن ديالو؟ 10 دراهم الواحد في يومي. العمر ديالهم تقريبا 15 يوم بحال هكا، ياك؟ العمر 15 هكاك. اللي عنده الفار يجي دابا، اللي عنده البرغوث يجي دابا. العمر 15 يوم، بحال اللي صورنا في الاول تقريبا. ديال الدجاج. هادو في يومي. جاج مريض، بيبي مريض، خنيه مريضه، الباكية ديال هاد بيبيات ديال 200 درهم الوحده. هادشي اللي كنشوف عندك بيبي، وحتى القنان بانوا لي اليوم. كاين 1400، 15، 16. برغوث ولا الطراق زيت العقرب، الجبال ديال المحلات، الجبال ديال الكوري كيسوا اللي عنده الجبالي. كنت عيطت لك دوك الايامات على حسب شي بيض الا عقلتي، كنت عيطت لك وعاوتاني عيطت لك، قلت لك من بعد. صافي، جبت poule de Brise و australorp والامروك وداك اش كيقولوا له ال Rhode Island. المهم جبت منهم شوية شوية شويه. Rhode Island، ياك Rhode Island كيقولوا. بابا شار ديال الطراق الزيت ديال خدمة انا نخدم على l'australorpe، اندلسي، les jerseys. اللي عنده الفار يجي دابا. الاجر الابيض، ياك؟ اه، الدوري. هادوك Plymouth حتى هما مزيانين، على حسب البيض. اللي عنده الفار. على حسب البيض مزيانين فعلا. وجاوني شي وحدين اخرين من برا، من اوروبا. داكشي علاش عمرت دابا، الماكينة باقا عامرة عندي تدخل ان شاء الله ديك الساعه. بالنسبة الا خصني شي حاجة نعيط لك. يا خويا بيبي خنيه. اغلبية اللي عنده تضربوا الليزر. الفار يجي، اللي عنده البرغوث يجي. عليه الليزر. الواد ديال الفار. على حسب ديال الجبال. الطريق، الطياره، الصحاب. السلعة تاع سعد الحريري. Sebright، امين السيماني. الله يودي. ولكن اخويا تقام عليك شوية غالي. كتقام غالي على حسب تخلص. ال Sussex ارميني. Sussex. بيض ارميني. ايوا واش هاد تسلك داكشي اللي كاين. يلاه جبتي، سير معلم، الله يسهل عليك، الله يحفظك. انتم اخوتي السلعة موجوده، تبارك الله، خير موجود، انواع والاشكال، تبارك الله. شحال الثمن ديالهم هادو ال patron؟ السلام، اللهم بارك. أما ثمن زمشكا. اللي عنده يا. الفار يجي. مزيان. الدواء ديال واش كتنزل؟ ديال البرغوث، الدواء ديال الفيران، الدواء ديال الدبان. اللي عنده الفار يجي، اللي عنده البرغوث يجي، اللي عنده الطراق الزيت يجي. مبيوعين، كلشي مبيوع. جاج مريض، بيبي مريض، خنيه مريضه. البرغوث الرجال كاين الدواء ديالو، الفار كاين الدواء ديالو، الطراق الزيت كاين الدواء ديالو. الله يسخر ليه. هاد الشيء ديال الدجاج. الله يسخر patron. البيبي خنيه. دبالك والدبال ديالك كلشي. السلام عليكم. ديال مش كهو من شحال؟ لا غير يعني غير مش كالثمن 2400 درهم. لا، تبارك الله تبارك الله، هادي داري زكيس، داري زكيس. اخويا والدبال ديالك. اللي عنده الخارجي. 100 درهم. ديما تقلب كي. اللهم بارك. واش الواحد؟ 100 درهم للواحد. 19 ديال الطراق الزيت ديال الفوزي. هما القنيوي مشكا؟ خويا 24 هذه مقرة 20 ويا 18، 20 ويا 17، غير كيما دري. كاينه 70، كاينه 100، كاينه 70 وكاينه 100 وكاينه 80 على حسب انت وجد. تبارك الله، اللهم بارك. الخير تبارك الله معلم، اللهم بارك. الله يا ودي، مليح مليح تبارك الله. الله يجيب التيسير، الله يسخر لك المعلم، الله يرحم والدين. بقيتي مقابل. تبارك الله. هادو 100 درهم، 120 درهم لواحد كيتباع. قنيات 190، 70 على حسب ولاو الثمن ديالو. وهذا البيض الحاج مزيان، كلشي بخير، كلشي بخير مزيان، الله يحفظك. 35 ريال درهم و 75 فرنك، تقريبا 2 دراهم. الفارسي الدواء ديالو، البرغوثي الدواء ديالو، السراقزي الدواء ديالو، الدواء ديال الدبان، الدواء ديال الفيران. خوتي كيبان لي هادشي اللي كاين. Les poules. معلم شحال الثمن هو؟ باش نقول بعد سير. غير نصورك ماشي مشكل. كان 44. 44 مش كاس 9 فرانك؟ ها؟ 9 فرانك مش كاس. ها؟ مش كاس درهم. 2004 على 220 درهم. 240. 20 درهم اللي عطاهم. 220. الله يسخر لك. ديهم راسي. الله يحفظك الله يجيب الله يسخر لك. الله يرحم والديك. خوتي هادشي اللي عطا الله، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تدعمونا الخوت، شجعونا شوية الله يسهل عليكم. ان شاء الله شي سوق اخر ان شاء الله.